صعبة. احذري مين؟ احذري احذري مين؟ What the fuck. ما عرفتيني؟ مالك مالك ليش معصبة؟ احذر مين انا؟ والله ما بعرف. احذر طيب. يعني صعب. يلا معك فرصة، روح. طوري. لا كمان مرة، كمان مرة، روح يلا كمان مرة. مين الوقت؟ عرفت والله. صعب الموضوع، صعب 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 صعب. شو؟ كيفك؟ شو اخبارك؟ هلا. حبيبي. كيف امورك؟ عراسي. هلا يا اخوي. هلا. شو الاخبار؟ مشتاق لك يا رجل. أمورك؟ شو الشوارب والحركات والله الزوم برا. كيف امورك؟ والله تمام تمام. شو عامل الايام؟ والله قاعد. طيب شو دوام ما دوام، شو عليك؟ عجقت. احذر مين؟ احذر مين؟ احذر مين؟ كيف حالك؟ يا تمام. تمام تمام. تمام. طب كل صباح خير. صباحك خير. من دون ما تغير ها صباح الخير، كيف؟ يا زلمة انا هسه قاعد بتقطع، بتعرف ليش؟ ليش؟ لانه انا مش قادر اعرفك، مع انه والله لازم اعرفك. مو هاي هي انا يعني. اسمع، رن علي خليني اشوف. شو يعني عرنة؟ اسمع ترى انا مش صاحي والله. هي كاسة القهوة جنبك والدخان جنبك والعصير، يعني مصحصح 100%. وهي شكلك ماكل فلافل كمان. لا ماكل ماكل ولا سلطي، مش سلطي انا اسمه ماكل قلم قلت. هاي شو اخبارك؟ أنا بسألك. كيف حالك؟ شو اخبارك؟ نسايبك انا يا زلمة. شو اخبارك؟ والله تمام، خلينا نشربك شيء. والله حبيبي، والله على راسي، والله على راسي، والله ما تقصر، والله حبيبي يعطيك العافية، شكرا. هلا سلام، شو هلا هلا. احذري مين انا؟ مين؟ احذري مين انا؟ ولك مين؟ بس احذري. كيف احذر؟ عندك 3 chances، يلا. كيفك؟ شو؟ شو مذكريتني؟ جد تحكي؟ ابدا ما عليك. احذر مين؟ كمان مرة. شو احكي لك كمان مرة؟ لا تغششي، لا تغششي. بعرف كان واحد لابس بكل زيتي. زيتي؟ بحضر معك كثير محاضرات، حرام عليك ما تعرفني. والله سامع صوتك. بقول لك شغله غريبة عني، انا ما بعرف لما اطلع على الشمس. مش فاهم. ما بعرف لما اطلع على الشمس. هاي فادتك المعلومة عشان تعرف مين أنا؟ يا الله شو سامع صوتك والله. كانوا بيض وحلوين. عيد سنة، عيد. الله يسعدك، شكرا لك. وانت لسانك حلوين كمان. والله لا اشوف. يا زلمة شو اخبارك؟ شو يا عمر وينك؟ ليش بتصور؟ لا يا ما شو عرفتك. مين؟ والله عرفتك. احذر مين انا؟ مين انت؟ شو مالك يا رجل؟ مين انت؟ شو مالك يا رجل؟ مين انت؟ مالك مالك ليش معصبة؟ ليث ليث. مين ليث؟ ما عرفتيني؟ لا ما عرفته. بالمرة؟ لا. طيب ليش معصبة؟ تمسكني زي هيك. احذر مين انا؟ واحد في قديم. منير. لا. حمود، مش عارف مين، بس انا عم بتذكر صوتك. كيف بدك تتذكر صوتي واسكت؟ اهلي فيه في المدرسة، في الفصل، في واحدة. لا احلف، مش مدرسة، بالحارة. وين يا عمر؟ بس في خلاص تعبت في ايدي. يلا اخر فرصة، روح روح. يا الله صوتك مين؟ مش عارف. ابو عدي. هلا. لسه مو متذكر مين؟ لا يا زلمة. شكلك الله غير. لا يا زلمة. مين؟ بالحارة. واحد الله مين يا زلمة؟ استنى استنى وجهك بس اتذكر. ها؟ والله زعلت منك يا رجل. اجم اجم. زعلت منك يا رجل. اجم اجم. okay جيب، استنى عشان خلص خلص، مو مشكلة مو مشكلة مو مشكلة مو مشكلة، خلص مو مشكلة، انا فهمت عليك، فهمت عليك، مو مشكلة، فهمت عليك، فهمت عليك. احذر مين؟ احذر مين؟ احذر مين؟ ما حزرت؟ لا. لا يا زلمة حرام عليك. لا. خلص راحت علي. ما عرفتني؟ لا. باخذ معك معظم المحاضرات ول؟ وانا مش ايش؟ فاضي. مش فاضي ايش؟ فاطن. مش فاطن، فكرت مش فاضي، فكرتك مش فاضي. معلش اسف. لا عادي يا يعطيك العافية. فيها يا هلا. مش معك، بمزح معك والله، بمزح معك، بمزح معك اقسم بالله. حبيبي. بمزح معك، بس في كاميرا خفية هناك. انا عم اسوي زي دعابة بسيطة هيك. وانا ما بمشي صراحة. ايش بدك اياه؟ صراحة رهيب رهيب. لا بمزح معك. هاي هاي بس الكاميرا عم بعمل بس هيك، كاميرا خفية وهيك. احذر مين؟ امزح معك، هاي في كاميرا خفية هنا، عم بسوي مقلب بس. اذا ما شفته قاعد. ليش معصب؟